من اليوم قررنا نبداو واحد السلسلة جديدة في القناة ديالنا، سلسلة اللي قصيرة ولكن ممكن فكرة واحدة فيها تبدل طريقه تفكيرك كامله. واول فكرة غنبداو بهذا الفيديو، واش عارف شنو هو اخطر نوع ديال التعب؟ ماشي كيما كيسحاب لك التعب ديال الخدمة او ديال الرياضه. اخطر تعب هو انك تبقى كل نهار كتفكر في الحياة اللي بغيتي وما كدير حتى خطوة باش توصل ليها. كتبقى تقول حتى الغدا او من بعد حتى نلقى الوقت، وفي هاد الاثناء الحلم كيبقى هو هو، ولكن انت كتبدا تفقد الثقة في راسك، حيت العقل ديالك كيعرف الفرق وكيعرف شنو بغيتي وشنو كدير، ولهذا كتحس بالاحباط، ماشي حيت فشلتي ولكن حيت ما بديتيش اصلا. اليوم ما خاصكش تبدل حياتك كاملة، غير دير خطوة واحدة ولو تكون صغيرة، غير ديرها، حيت اخطر ما كان ممكن تبقى فيه هو نفس البلاصة اللي كنتي فيها البارح. الا بغيتي الحلقة الثانية ما تنساش كتب لي في التعليقات استمر، وقول لي شنو اول خطوة غادي ديرها اليوم، وخدم عقلك. تهلاو.